الامام علي يقول زوروني، يقول روحوا للحسين، يقول روحوا للحسين. الله ام الزهراء يا حسين، صدقه للحسين، صدقه للحسين. عمي انت تعبان؟ انت تعبان حجي؟ صدقه. ها؟ انت تعبان؟ ما تعبان. هلا بيك. لا والله الا طباب الحسين. هلا بيك. اي اظل انا تقضي واظل الوفاء مال الرسول ما ادري. الله يساعدك. لا عيني ابد. شنو شايف من هالزياره حجي؟ ابو الحسين. ها؟ شنو شايف من هالزياره؟ هالزياره شنو شايف من عندها؟ جاي منها هو الروح والريه الحسين. الله متيت وقبلوني، وبعد محرم يريد يجي قلت له حسين انا ما اروح، قال لي قوم قوم اقعد قوم قوم والله اويلي عليك وحقاي الزيارة. قال قوم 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 كنا خيالية. قال لي قوم، قعدت. قالوا هيا بقول يلا، قلت لهم انطوني بيا باكل، انطوني غير اكل. كم يوم قاعد تمشي حجي؟ ها؟ كم يوم تمشي؟ من العمارة نزلت بالكوفة اليوم اللي ثالث. هلا بيك. هلا والله الله يعطيك. من العمارة نزلت بالكوفة، اقول بالشاميه، بالشاميه، وهايت من الشامية اللي يعني، وراح اطلع من الامام علي واروح الكربلاء، اروح الكربلاء للحبيب، للحبيب، للطبيب، للعزيز الحسين. الله الحسين، الحسين. روح عين روح، لا يهمك التعب، روح روح للريحانه، ريحانة رسول الله. اي والله.